أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. كلا إن كتاب الأبرار كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. لفي عليين. وما أدراك وما أدراك ما عليون. ما عليون. كتاب مرقوم كتاب مرقوم يشهده المقربون. يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم تعرف في وجوههم نظرة النعيم. نظرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم وإذا مروا بهم يتغامزون. يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا. وإذا انقلبوا وإذا انقلبوا وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن وإذا رأوهم قالوا إن وإذا رأوهم قالوا إن وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. هؤلاء
أرسلوا عليهم حافظين وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار آمنوا من الكفار يضحكون وإذا على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون